المتأمل في تاريخ الأمم والمجتمعات وتعاقب الأمجاد والحضارات يلفي فيها ركنا ركينا وقطبا من أقطابها متينا، يعد من أهم ثوابتها وأصولها وسبب نشأتها وقيامها، ذلكم هو لسانها ولغتها. فاللغة تعلي الرفيع عن الوضيع، وأنى يدرك الضالع شأو الضليع. وإننا أبناء هذه الأمة الإسلامية قد من الله علينا بأفصح لسان وأبلغ بيان وأفضل لغة، لغة القرآن الكريم، اللغة العربية. وإذا طلبت من العلوم أجلها فأجلها منها مقيم الألسن. اللغة العربية زهرة التاريخ العابقة، ومزنة النور الوادقة، وإشراقة الدنيا الصادقة، وشهادة الأجيال الناطقة. إنها المنهل الدفوق للعلاء والتمكين، والبيان والتبيين للنور والحق المبين، والينبوع الثر الذي ترتوي منه العقول الصادية، والسراج الوهاج الذي يضيء المجتمعات العاشية. لغة إذا وقعت على أسماعنا كانت لنا بردا على الأكباد، ستظل رابطة تؤلف بيننا، فهي الرجاء لناطق بالضاد.